طب يا جماعه نتخيل ان ميسي جاب جول، فايمن الكاشف، مدحت شلبي، حفيظ دراجي هيعلقوا على الهدف ده، كل واحد بطريقته. يعني مثلا حفيظ دراجي هيقول ايه؟ والكرة الآن مع راكاتيتش، وراكاتيتش ماريلها لليو، ماريلها لليو، ليو ليو ليو، بابا بابا بابا، جول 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 جول، استلم توغل راوغ سدد سجل جول، بابا بابا بابا. مدحت شلبي ما فرقش عرضيه وهوبا وميسي جوه الجول، جوه الجول، يا نهار ابيض. حلوه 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 حلوه، مش كنا على الحلوه والمره متعهدين؟ ليه تنسى بالمره؟ عشره بقالها سنين يا ميسي يا كبير يا راجل، حلوه قوي. ايمن الكاشف والكرة مع ميسي، وميسي عدى من الاول والتاني، وكرة خطيرة بجون، جون جون جون. كان فين هواك من بدري يا ابو تياجو؟ كان فين؟ حطها